عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اليوم راح يكون يعني على قناة ايمي بيو كما تعرفوها لا دوزيام بارتي نتاع لا جينيتيك بكتيريان. قبل ما نبدا نتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد القناة. وما بقى لي غير نقول لكم هيا نبداو. اول حاجه لازم تعرفوها يعني في لا دوزيام بارتي وهي واحد الفينومين، واحد لا بارتي اللي هي لا ترانسفير جينيتيك تصرى في 3 مراحل: لا ترانسفورماسيون اي لا كونجيغيزون اي لا ترانسديكسيون. قلنا في 3 مراحل واللي هي لا ترانسفورماسيون لا كونجيغيزون اي لا ترانسديكسيون. باردون ترانسدكسيون سما كاين واحد لي بروف او بيان واحد لي جون لي فريمون يكومونطو يبعثوا لي دي ميساج راكي ما يعني ما تنطقيش مليح نو يعني او كونترير راني نحاول نبين مخارج الحروف باش الناس تشد الكلمه وتقدر تكتبها. اوكي حاولوا يعني الانتقادات البناءه هذه تكثروا منها باش نتعلم منها انا والمشتركين. اول حاجه هي لا ترانسفورماسيون. لا ترانسفورماسيون هي انه ندمجوا لا دي ان نتاع واحد الخليه في خليه واحده اخرى. اوكي هي واحد انكوربوراسيون د لا دي ان ديريكتومون دون لا بكتيري. اسمها ندمجوا لا دي ان في البكتيري. عندنا واحد لا دوزيام بارتي واللي هي لا كونجيغيزون اي يعني واحد الكونجيغيزون هذه واحد je pense que واحد الفينومين اللي فريمون تري امبورطون دون لا ترانسفورماسيون او بيان لا ترانسفير جينيتيك. هذه لا كونجيغيزون هي انه تصرى هاد الكونجيغيزون باش يعني تفهموها وتكون سامبل يعني بلو سامبل وباش تدخل في راسكم يعني بطريقه سهله. هاد لو ترانسفير او بيان هاد لا كونجيغيزون يصرى اننا نديرو لا دي ان تاع واحد لا بكتيري فواحد لوطرو بكتيري. سما نديرو واحد شغل نجبدو ا دي ان بكتيري ونحولوه في بكتيريا واحده اخرى. هذه يسموها لا كونجيغيزون. اوكي هذيك لا كونتاكت تكون ديريكت سما ما تكونش انديريكت. اوكي اذا كانت انديريكت تكون عندها اسم واحد اخر سما ديريكت يسموها لا كونجيغيزون. اوكي هذا الاسم يسموه انترا بلو سيكسويل. la troisième partie ou bien la troisième يعني phénomène اللي راح تصرى ou bien l'action اللي راح تصرى في la transformation génétique هي la transduction. هاد la transduction وش هو le transfert de matériel génétique de bactéries à l'autre par l'intermédiaire d'un phagocytose ou bien d'un bactériophage. اوكي واش معناتها هادي؟ راح نحولوا او بيان راح نديرو نحملوا شغل نرفدوا لا ماتيريال جينيتيك الماده الجينيه دو بكتيري على لوطر. سما نحولوا الماده الجينيه من بكتيريا الى بكتيريا ثانيه عن طريق واش يعني راح تكون بينيه ولا بلعوميه ولا اوكي. هذه الطريقه يعني هي لازم تحفظوها كيما هكا. راح تكون يعني لا ترانسفير دو ماتيريال جينيتيك دو بكتيري على لوطر بار ان يعني بكتيريوفاج. اوكي نفوتو لا بارتي اللي بعدها واللي هي تري امبورطون اللي هي لا نوتاسيون سور لي فيروس. سما هادو اللي يجوكم في ليكو سي ام. سما ما تحلوهمش في التي دي وكابابل بلي ما تجبدوهمش كاع في التي دي ولكن لو بروف تاع لو كور راح يهضر عليهم يعني ان بو بوكو ou bien un peu plus que les TD. Je pense que deuxième année ما جبدوهمش كاع في les TD حكينا عليهم je pense que حكينا عليهم غير في les cours اللي هما هاد نوتاسيون سير لي فيروس هما دي بتي بارازيت. سما هما طفيليات صغيره سما لا طاي تاعها تجي صغيره besoin d'un cellule hôte pour reproduire ou bien pour faire la reproduction. يعني تحتاج سيلول hôte سما سيلول يعني خليه مضيفه باش تقدر دير هذيك لا reproduction دير التكاثر. عندها aussi possède un seul type d'ADN pardon un seul type هكا d'ADN apostrophe d'ADN et un seul type d'ARN. سما هنا صححتها وهنا غلط يعني ماشي مشكل. ne possède pas un ribosome. virus complet هو le virion. اوسي واش كاين واحد لا فيروس اللي يكون كومبلوس ما يكون جاهز يكون كامل نقولوا عليه باللي فيريون. aussi كاين يا فيروس انفكتون لي بكتيري باردون. هذاك لو فيروس لي انفكتي لي بكتيري نسموه
بكتيريوفاج وي. اي اوسي كاين واحد لو سيكل دو فيو عند لي فيروس. هنا نسيت درت سيكل دو فيروس، ما قدرتش نعاود نصححها باسكو يعني لازم ننظم الواقع من اول وجديد وانا شويه فنيانه اونتر غيومي. درت سيكل دو فيروس اوكي. كاين هاد لو سيكل لي فريمون لازم تحفظوها باسكو تجي في ليكوسيام. اول حاجه انها تصرى لها لا فيكساسيون بينيتراسيون بعد actipus ولا جو بونس actips ولا مانيش عارفه multiplication maturation et libération. هاد لي يعني هاد لي زاكسيون بيان هاد المراحل مهمين، ولكن انا هنا حطيت لكم بالغوز المهمين اللي لازم تحفظوهم، بلو فيغ لي فريمون يعني حاجه ما بين حاجه وحاجه شغل ما ينقزلكش شغل ما يفوتش ديريكتومون من الفيكساسيون حتى الملتيبليكاسيون، لانه كاين زوج مراحل ولكن مش مهمين. يعني كي تذكروا فيكساسيون ملتيبليكاسيون ماتوراسيون اي ليبراسيون راح تكونوا يعني كفيتوا وفيتوا. راح يقولوا لي يعني واش معناتها فيكساسيون، واش معناتها ملتيبليكاسيون، واش معناتها ماتوراسيون اي واش معناتها ليبراسيون اللي صرتها الورقه منا. معناها الفيكساسيون هو التثبيت، ملتيبليكاسيون هو الانقسام ولا التضاعف، ماتوراسيون شقت شويه، ماتوراسيون هي النضج، وليبراسيون هي التحرير. اوكي وصلنا الى نهايه الفيديو، يا رب نكون افدتكم ولو بجزء قليل جدا كيما هاك. خلوا لي تعليق اسفل الفيديو اذا كان عجبكم لا فيديو، اذا كنتوا فهمتوا على الشرح نتاعي خلوا لي جيم. اذا مش مشتركين باردون اذا مش مشتركين في القناه اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد القناه، يوصلكم اي فيديو ننزله جديد، اي شرح جديد، اي فيديو جديد. اوكي ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.